السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. خوتي العزاز، ان شاء الله تكون واحد الدار همزه كاينه في الدخلة كزنايه، كاينه في الدخلة مع الادارة الجديدة في العمارة ديال الضحى، بالضبط في العمارة ديال الضحى، الظهر ديال العمارة ديال الضحى في الدخلة كزنايه على الطريق ديال الرباط النفق الجديد. الدار ديالنا تبارك الله فيها كراج والطبقة وال retrait، فيها deux façades، يعني فيها جوج الواجهات شامسه deux façades اخوتي. الواجهة الثانية راه ما حداكش الديور، يعني الواجهة مفتوحة على واحد المساحة، على واحد المساحة، يعني ما كاينش الديور. وكراج على الطريق ديال 6 ويا اخرى الطريق 5. وقلت لكم الواجهة الثانية الطريق مفتوحة على مساحة شاسعه، تكون مساحة خضراء، يعني تكون مساحة ما كاينش الديور قبلتك. هذا الاتجاه ديال، يعني الاتجاه الثاني. اما الاتجاه ديال الكراج، تدخل الطوموبيل راه كراج، بغيتي تخليه dépôt، بغيتي تكريه، المهم الطريق ديال 6 والطريق ديال 5. وكاينه في الدخلة كزنايه، المساحة 70 في الارض، فوقيه عاطيه 80 متر، وجديدة، الدار جديدة ومصلوحه finition ديالها جديد، كراج وطبقه و retrait تبارك الله. الدخلة كزنايه مع النفق جديد مع الضحى. بالنسبة للثمن ديالها 120 مليون، راه كيتفاهموا لها، راه الثمن قابل للنقاش. اللي بغاها ها 105 نخليها لكم، وشكرا. السلام عليكم، مع السلامة.